إن كنتم تحبون الرسول العربي فتكلموا باللغة العربية، واكتبوا باللغة العربية، وعلموا باللغة العربية، وتعلموا باللغة العربية، وعلموا اللغة العربية، وتعلموا اللغة العربية. يا معشر الطلاب بالمدارس الإسلامية، ما لكم لا تتكلمون باللغة العربية وأنتم تلقون الدراسات في الكتب العربية؟ عندكم بيئة، عندكم أصدقاء تستطيعون أن تتكلموا بالعربية، تستطيعون أن تكتبوا بالعربية فيما بينكم، ولكنكم لا تشعرون، ولكنكم لا تحبون لغة حبيبكم. إن كنتم تحبون الرسول العربية فلا تألوا أي جهد للتكلم في العربية، للحوار عبر الجوال في العربية، لإرسالة الرسالة في العربية. يا معشر الأساتذة، ما لكم لا تكلفون تلاميذكم بالتكلم باللغة العربية، ولكم سطوة كاملة على التكلم، ولكم قدرة، ولكم سلطان. يا معشر الجامعات، يا معشر المهرة في العربية، يا معشر المترجمين، يا معشر الخطباء، ما لكم تكتفون بالترجمة إذا مست الحاجة؟ ما لكم تكتفون فقط بإلقاء الخطب في بعض الأحيان في اللغة العربية، ولكم تمكن وتضلع من التكلم بالعربية؟ فتعالوا لا نترك أي فرصة للتكلم باللغة العربية، بلغة الحبيب. لا فضل لأي لسان على لسان عربي مبين إلا بالحاجة، الحاجة الدنيوية أو الدينية. لا فضل لأي لغة على هذه اللغة المباركة، لغة القرآن، لغة الرسول، ولغة خالق السماوات والأرض إن شاء الله يوم القيامة، لغة الجنة. فأنا أقدم إلى حضراتكم جميعا، إلى حضرات الأساتذة، أساتذة العربية، طلاب العربية، الطلاب بالمدارس الإسلامية، تكلموا دائما في اللغة العربية إلا إذا اضطررتم، إلا إذا مست الحاجة إلى لغات أخرى.